صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بألف خير. فيديو النهارده هو فيديو سريع، بس حبيت في نفس الوقت اللي انا افرحكم معايا. بعد ما فرشت خلاص مفرش السفرة، واقول لكم التفاصيل بتاعته كلها، عشان لو انتوا حابين تعملوا واحد زيه، فعاوزين ترتبوا افكاركم، ايه الخيوط اللي هتجيبوها، الكمية، المقاسات. فان شاء الله النهارده في فيديو النهارده هحاول ان انا الم لكم كل المعلومات يعني بخصوص مفرش السفرة. بصوا مبدئيا، ده الشكل النهائي بتاعه بعد ما اتفرش. ايه رأيكم فيه؟ يا رب يكون عجبكم. آم، الوحدة هنتكلم بالنسبة للوحدة. الوحدة كانت زي ما انتوا شايفينها، هي كانت وحدة مربعة. كانت 12 سنتي. الوحدة بتاعتنا كانت 12 سنتي. انا استخدمت معاها ابر مقاس واحد. الخيط اللي انا استخدمته كان خيط الغزل المصري، اللي هو القطن المصري، اللي هو ماركة الرواعي. اخدت مني كام؟ اخد مني 18، يعني كام وحدة طول وكام وحدة عرض. اخدت 18 وحدة طول، يعني طول الترابيزة كلها كانت 18 وحدة، والعرض كان 11 وحدة. طبعا بخلاف الاطار، يبقى العرض كان 11 وحدة والطول كان 18 وحدة. طب لو انت عاوزة بقى تحسبيها بالسنتيمتر، كانت كام بالظبط؟ كان العرض متر واربعين، والطول كان يعني تقريبا مترين وتلاتين او مترين حاجة وتلاتين. تمام. طيب اخد مني بقى كمية الخيط قد ايه؟ اخد مني من باكت خيط الرواعي، اخد 3 باكت كاملين وربع الربع، يعني اخدت تقريبا 3 باكت وربع. بصوا انا مش ما وزنتهوش كاجمالا، بس يعني انا قلتلك بالتقريب كده، لان برضو مش قادره اقولك بالظبط ده 2 كيلو ولا كيلو. هو طبعا هو اكتر من كيلو خيط، هو يعني من 2 كيلو ل 3 كيلو خيط، هو 2 كيلو وي، لان المفرش ما شاء الله تقيل، ممكن يكون معدي كمان ال 2 كيلو ونص. لان ممكن انا ايديا غير ايدك، فصاحبة الخيط نفسها تختلف. فانت هتجيبي الامان 4 باكت. تمام. الأربعة باكت هتحتاجي منهم التلاتة هتاخديهم كاملين، والباكت الرابع مش هتكمل، يعني هتاخدي تقريبا ربعه، أقل من، يعني مش هتوصلي للنص. لأن انت لو عاوزة تعملي مثلا مفارش للبوفيه أو تكمليه الأنتريه يبقى طقم كامل، فانت يعني طبيعي هتحتاجي كمان انك تشتري باكت رابع، وممكن كمان تشتري الباكت الخامس. ده كده بالنسبة للخيط اللي انا استخدمته. مقاس الابرة وابعاد الوحدة قلنا 12 سنتي. والمفرش اخد مني كام وحدة؟ 11 في العرض و18 في الطول. و وهو كان متر واربعين في مترين وتلاتين، ممكن نقول ايه مجازا مترين وتلاتين، هو مترين ايه حاجة وتلاتين. طيب الكنار اللي احنا عملناه، الكنار ده كان 5 سنتي. الكنار كان 5 سنتي. كان صغير ما كانش كبير. بس دي كانت كل التفاصيل بتاعة المفرش. يا رب اكون قدرت اوفي كل التفاصيل بتاعته، عشان لو انتوا حابين انكم تنفذوا مفرش زيه. ده كان فيديو النهارده، وفيديو سريع حبيت افرحكم يعني قبل العيد بالمفرش بعد ما فرشته. كل سنة وانتم طيبين. مع السلامة.